انني كمنعش عقاري ولا كان بودريقه يعني الضر وضراتو السياسة وضرو، الا جيت نتخبى كما قلتي انت، فانا المتضرر الوحيد في السياسة وفي الرياضة انني انا شاري ارض وحده في حي حساني 6 ديال المليار، ماشي مليار ولا جوج، 6 ديال المليار من مالي الخاص، لا كريدي لا بنكه، رخصتها وبديت كنحفر في المشروع وتم سحب الرخصة والمشروع هو واقف. 6 المليار، ماشي مليار، ماشي جوج، ماشي 500. ومع ذلك انا عادي امتثلت القرار ديال العمدة ديال الدار البيضاء اللي هي معايا في الحزب، وقلنا مسالة عادية وقلنا تيجي الفرج وحنا كنتسناو الفرج. اما المسائل الاخرى يتخبى ولا ما يتخبى، شوف حنا في بلد القانون وعندنا الثقة ديالنا في القضاء، ما كاين حتى شي واحد كيتخبى من شي حاجة ولا دار شي حاجة. السؤال السي بودريقه، لان السي البدراوي فاش جا راه شنو ما وقع، شنو النهاية كيف كانت؟ لانه داز كرئيس ديال الرجاء، راه شنو جا السيمبلوك السيمبلوك الله يجازيك، انا ما بغيتش نتكلم في الناس وما باغي نتكلم. لا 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 لا، ماشي النهاية ما كانتش نهاية جيدة ديال الرئيس السابق ديال الرجاء. انا شوف الله يجازيك بخير، انا ما نقدرش نعطيك حتى شي تعليق على اولا كرئيس سابق الرجاء وكشخص اللي هو ما كاينش معنا. يعني اولا نحترموا غير عائلته ونحترموا غير ولادو ونحترموا الناس اللي كتخصو هو. انا الله يجازيك بخير، انت كتهضر معايا انا تخليك معايا هنا، وحنا شوف انا هذا الموضوع تكلمت به بما فيه الكفاية، وكنظن بانني كنت واضح في هذه الامور، ويعني ما نخلطوش الامور بزاف. ومسالة يعني باش نرجع للرجاء، لان خصوصا لان الجماهير الرجاء. نسولك السي بودريقه، واش بودريقه هذاك الطريق المنهج اللي دخل به بالاول، يعني عرفنا دخل شي بواحد المنهج نقص الديون واللعب على المرتبة الاولى ولا المرتبة الثانية وتاهل ال Champions League، واش السي بودريقه النسبة اللي حقق في هذه الطموحات ديالو قبل ما يدخل الرجاء، واش نجح فيها ولا ما نجحش فيها؟ لا، انا قلت لك فنجحنا تقريبا بواحد 90% من الاهداف اللي كانت عندنا. اولا ما تنساش بان اغلاق مركب محمد الخامس والخسائر ديال تقريبا 2 المليار و800 حتى 3 ديال المليار، راه ما يمكنش. راه شركة اليوم، شركة كبيرة في المغرب تكون مهيكله، يكون راس المال ديالها او تكون كتروج، يعني كدير chiffre d'affaires ديال 10 المليار وتحيد ليها 3 المليار، فهاد الشركة راه يكون عندنا خلل ويكون عندنا مشاكل. ولكن حنا اليوم كمكتب مديري خدينا بزمام الامور، تولينا المسؤولية، حاولنا نحافظوا على الصورة ديال الفريق، اشتغلنا في الاكاديمية، افتتحناها، درنا لها اعاده يعني الهيكله، يعني على مستوى البنية.